Je voudrais une ville propre, en contrepartie je mets les moyens. هاو الضال درك يقول لكم شحال مدينا لهم les trois EPIC في هذا الثلاثي الاول هذا برك، وشحال مازالوا دراهم. البارح برك 40 مليار مازالت منزله. هاي رئيس لجنة المالية معنا هنا، والسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي، وانتم كذلك الاعضاء راكم معنا. ولا انتم قصرتوا لا احنا قصرنا، لان على بالكم باللي باش تنعكس بالايجاب على الحياة تاع المواطن، ولكن ما كانش la contrepartie، ما كانش. لازم انت تعيط له باللي باش يقول لك لا لا الكارطون بزاف في الطحطاحه، الكارطون بزاف في الطحطاحه زيد. شو انا نقول لكم حاجة، انا والله العظيم نخدم بصدق واخلاص، انا ما نقول لكم je suis idéal، je suis pas كيما البشر الكل، mais والله غير نجتهد، والله غير نجتهد، نحاول نكون شخص avec un strict minimum de défauts، نحاول اني كذلك نخدم خدمتي قريبه نوعا ما للمقبول. الناس هذو درك حنا كل الامكانيات حطيتها تحت تصرف الناس، ولا واحد يكسر في راسه. هم رؤساء البلدية تمانا تعطيه 5 مليار سنتيم يقول لك ما تكفيش، اخدم ب5 وزيد طالب يا سيدي، اخدم بال5 اللي عطيتك ومن بعد زيد طالب، غير ما تكفيش وحط هذا côté وراكد عليها. عطيناهم كاين بلديات اللي دا 70 مليار déficit نتاع les impôts المرة هذه، تهضر معاه درك مازال ما دارش المداوله ومازال ما دارش la répartition au niveau de la commune. اما هنا قدامك ماشي هكذا تمشي البلاد، لا تمشي بالحزم بالارادة بالعزيمه ب l'engagement، بالخدمة لازم تتخدم في نهارها، الخدمة لازم تتخدم في نهارها، الخدمة لازم تتخدم في نهارها، مش الشهر الجاي والعام الجاي وبالعقل و tout doucement le matin pas trop vite le soir. Faut que tout le monde doit être engagé. انت النهار كامل وانت تحكي يطحطح الكارطون بزاف في رمضان، parce que الناس تخدم التجار ربي يزيدهم من خير وربي يزيدهم فضله، وراهم يخلصوا الاتوات نتاعهم على ما اظن، راهم يخلصوا une taxe تاع 12000 دينار les commerçants ولا اكثر كاع، راه يخلص. درك كنت دير rotation ولا زوج، درك دير 4 دير 5 دير 6 دير 10 حتى تفوت هذيك la période هذيك، parce que c'est une période تاع رمضان، période تاع العيد، لازم جاية la période نتاع la période estivale. من درك هذا اورونفير حتى تعيط له وتقول له il faut commencer le désherbage، il faut faire de la sous-traitance avec les moyens que vous avez، ما تقدرش، ولا عاود renforcer تزيد تدخل الخدامين. La même chose pour Oran Propreté، la même chose pour ما كانش هاد les réflexes هاد، ما كانش. يديروا l'arrosage هذاك حاشاك وحاشا قدرك، التراب اللي في الوسمو كاع ولا يخرجوه لازم. علاش؟ طرحت السؤال الصباح ل Oran Vert هاو هنا، parce que الجماعة نتاع Oran Propreté يديروا ال balayage ويطيشوا لنا التراب في ال TPC لداخل باش يحطوه في ال sachet ويجي الكاميون يهزو يطيشوا لنا في ال TPC. الاخر كي يحط هذاك ال tuyau التراب كاع يهبط لتحت يخرج للطريق. Les bordures عندنا سمانه ملي صبغناهم درك ما يبانوش، ماهمش يبانو. Est-ce que c'est pas criminel هاد التصرفات هادو؟ في ثلاثة باش يجتمعوا بيناتهم يريقلوا un problème كيما هذا ما كانش، باش يشري لهم الساشيات ما كانش، ما عندوش دراهم يهضر نعطوه دراهم. نتحداهم الى واحد النهار قال ما عنديش، انا نخمم مع الخدامين تاعهم اكثر منهم. J'ai insisté على ال DAL باش يدير لهم les versements نتاع الاعانات قبل عيد الفطر باش يخلصوا الخدامين تاعهم. نحرص على الخدامين تاعهم بالك اكثر من الخدامين تاع الولاية في حد ذاتهم.